أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. أحسن أحسن. حتى ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. أحسنت يا كبير. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى أحسنت يا شيخ. أحسن. اللهم بارك في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله الله. وقالوا الحمد لله ما شاء الله. الله أكبر. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر ما شاء الله سبحان الله. أحسن أحسن. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى إذا أحسن. الله الله الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. यार शोर कटाओ बाहर जरा. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. بسم الله الرحمن